زين، شنو رايك بالخدمة بالطريق؟ شلون؟ نعمه نعمه نعمه، الخدمة خير من الله، والطريق نعمه، امان، جيش وشرطه وخير من الله بعد. اكيد يوم احنا كل يعني اكو هواية، وخاصة انت والله يعافيك من مرض، تقولوا انت مريضه تعبانة لا تروحين، شو تقولي لهم؟ والله العظيم يعني بالبيت مريضه مريضه ما اقدر اقوم، واذا مشيت بطريق الحسين عبالك شادت لي تايرات جدد، والله العظيم يا خاله، حتى كل مرض اطيب من عنده. وعلي يا يمه. بارك الله بيك. يوم اسالك دعاء. يعطيك العافية. ادعي لنا هناك. تعالوا.